انا ما اقدر اباوع، انا ما اقدر اباوع. راح انجلط. السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ معكم اخوكم ايمن مولى وفيديو جديد. طبعا يا جماعة الخير، اليوم يمكن هذا اسعد ايام حياتي. طبعا يا جماعة الخير، يا ايمن شنو السالفه؟ شنو اسعد يوم بحياتك؟ طبعا شباب، راح تدرون كل شيء. طبعا هذا الفيديو راح يكون خفيف ولطيف وما راح اطول عليكم هواي. هذا الفيديو راح يكون unboxing الاحلى وافضل جهاز بالتاريخ. طبعا حتى لا اطول عليكم اكثر، لا تنسون من ال like والاشتراك بالقناه، وخلونا نبدا بال unboxing. طبعا يا جماعة الخير، مثل ما جاي تشوفون، الله اكبر، والله ما صدق هاي بين الشركه. انا قلت لكم طبعا اسوي لكم دعايه. حلو، شوفوا يا شباب، شوف، يا الله يا الله، ما اصدق، والله العظيم ما اصدق، ما اصدق، ما اصدق. اخ يا جماعة الخير، شوفوا لي، شوفوا لي المحتويات. طبعا اعتقد وضحت، وضح شنو هو الجهاز شباب. نينتندو، والله ما اتعمل، والله ما اتعمل. ده مخبل، اصيح بك هسه، اصيح بك ده بسز. طبعا يا جماعه، لو تدرون، والله العظيم لو بس تدرون ايش قد ظليت سنين. انا طبعا من زمان كنت اشوف المقاطع بندرته وكان يعرض الجهاز، انا تخبلت عليه. شلون جهاز لمس وتلعب بيه العاب نفس ال PSP؟ شيء ما دخل بعقلي، والله العظيم شيء ما دخل بعقلي. فبعد هاي السنين كلها قدرت انه اشتري نينتندو. طبعا شباب، راح تعجبون، صح سعرها غالي بس يا اخي يستاهل، والله يستاهل. وهاي المحتويات البقية شنو بقى بعد؟ طبعا هاي من حساباتهم، طبعا راح تلقونها، طبعا جزء خليهم بوصف القناه، اسمهم طمطم. ها والله تعبتهم الصراحه، والله تعبتهم، كرهتهم بام الجهاز. كل يوم ويا راسي، ما خليت شيء ما سالت عليه، ملخته ملخته خطيه. هذا سوي جهاز ملخته. طبعا مثل ما جاي تشوفون، اول شيء عندنا اول قطعتين اللي هن الستيكات اللي تتركب باليد، هاي منا، هذا واضح لكم لو لا؟ حلو. وعندنا ثاني شغلة ال HDMI، هذا HDMI اللي يتركب بالتلفزيون. طبعا هسه راح اصور لكم حتى التلفزيون، طريقه اللعبه، هاي الترتيبات، يعني صح الفيديو قصير بس يعني راح أوريكم لكم. حلو. وعندنا هنا سلك الشاحن، سلك الشاحن مثل حتى ما جاي تشوفون، ما ادري بين ولا لا، مكتوب نينتندو، مكتوب نينتندو. ايش بيك رحمة دينك؟ طبعا وهاي القطعة الاخيرة قبل الاخيرة اللي هي تركب على شكل يد، يعني تاخذ اليدات تركبها هنا وتصير يد تلعب بيها شيء. اموت على هاي الشركه، صح اسعارهم بتكلب بس يا اخي اجهزتهم تخبل. وطبعا هذا اللي هو ال dock، هاي تركب بيها هنا النتندو، هاي تقدر تعرضها على الشاشة. هاي كل القطع اللي جايات، 1 2 3 4 5، 5 قطع. واخيرا ال big boss النتندو. ما اقدر بابا، ما اقدر بابا. راح انجلط. Big fella, big fella. ايش في؟ هذا مو طبيعي. خلاص خلاص شباب، والله صدق شباب، شوفوا شوفوا الجمال، شوفوا العظمة، شوف يا عزيزي المباوع، شوف شوفوا ابيض ابيض بدون ال PC. لا ربه. شوف هو ابيض وهذا ابيض. طبعا الزعيم نايم. يقول له افتهمنا، والله افتهمنا. الوحش الكبير نايم للاسف، ما صلحته كل ساعة يخرب، ما صلحته. طبعا اللي انا قصدي حكيت قصته يعني بالانستغرام مال الانستا، فلا تدري تشوف شنو الاخر التطورات بالاشياء اللي تصير وياي، هذا حساب الانستا، طبوا عليه وحاتبكم. طبعا شنو يصير يوميات وهاي السوالف، شيء يخرب شيء يصلح، كله بالانستا حجي. المهم شباب، مثل ما جاي تشوفون والله العظيم you are gay. طبعا يا جماعة الخير، هسه مثل ما جاي تشوفون راح نفتح اللاستيكات. طبعا الكاميرا راح تخلص شحنها، حتورط. نفتح اللاستيكات، طلع الوحش. طبعا اللي ما يدري انه هو هذا مهكر، بس مو نسخة ال OLED، النسخة العادية للاسف. يعني هذا مثل ما جاي تشوفون هاي من الظهر نسخة 2021 شباب. صيده صيده، تدري شنو صيده؟ لان هذا الجهاز توقف انتاجه من كذا 2000 لا هو الصدر ب 2017 النسخة العادية، انا بديت نسخة واحد سنة ب 2019 ووقف ما يمكن ب 2020 ما ادري ب 2022، والله ما ادري. فهاي حصلت قطعة نادرة 2021، شيء مميز. طبعا هسه مثل ما جاي تشوفونها افتحها قدامكم. معلم، بس طبعا ما يدري. شوف شوفوا، انهجم بيتي، انهجم بيتي. شوفوا الالعاب يا اخوان، شوفوا الالعاب. شوف طبعا اكو بعد هم. اسمع الموسيقى، اسمع الصوت، اسمع الصوت. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق. شوف كم لعبة، شوف حتى طوبة 2026 حاط لي 2026. صح انا بلعب طوبة، بس خاف يعني يجون جماعتي يلعبون وياي. شوف شوفوا يا اخوان، والله ما اتحمل، والله ما مصدق جهاز احلامي شلونك. معقول اخاف حلم انا نقص روحي. شوفوا يا شباب، مثل ما جاي يشوفون كل الالعاب موجوده، Silksong و Hollow Knight موجودات يا اخوان. Silksong طبعا للما يدري انه هو شنو ينفتح مثلا هيك باع، مثلا انا العب انا واصدقائي، يجون اصدقائي يلعبون وياي، شو اسوي؟ الله، بعد ثاني، الله. شوفوا يعني هذه الاداة صارت منفصله، اقدر مثلا هاي اعطيها صاحبي يلعب بيها وهاي الي. ها مثل ما جاي يشوفون هيك stand، يعني هذا ال stand مالتي من اسوء الستانات. طبعا ال OLED يجي افخم من هذا، يجي هيك كامله. احط لكم الصورة مالته، هذه تجي كاملة يعني. شوفوا لي شباب، شوفوا لي. والله من بعيد، والله ما. طبعا شباب هسه مثل ما شفتوا القطع مالته والجهاز وطريقه، وفكنا لكم يعني ال unboxing كامل. ممكن افكر، ها افكر لو اسوي لكم تجربه على التلفزيون، لو انهي الفيديو لهنا، بعد حسب انتوا حظكم. السلام عليكم. نايم. عبوسي. غالي. غالي اخوي. اليوم احنا بضيافتنا. قصدك وين قبل؟ ايمن. وين ما كانت عندي موجودة. ايمن الغالي، وهنا جاي يلعبون Candy Crush. Wait a minute. Oh my God. اسطورة. ملك الساحة. ابو خليفة. خليفه. والاسطوره ابو خضير العلم. روح اقرا، روح اقرا، عوف الشقشقه، عوف شقشقه، عوف حبيبتك ما تفيدك. يلا اجي، لو ما حسين جابه كان ما اجي. يا اخي ايمن، قلت لك سادس يا اخوي، السادس موتني تموت والله العلي صح العظيم. كلامي ولا صح كلامي؟ صح، وانا اشهد. اكيد صح. أشهد شلون ترى. شهادة. ايمن كله صحيح، ما ابي غلط. حبيبي. تاج راسي. بس ان شاء الله، ان شاء الله كذا. فحتى لا اطول عليكم اكثر، لا تنسوا من ال like والاشتراك بالقناة ونلقاكم في الفيديو القادم. بس ها، واخير شيء يعني شباب، قولوا لي، اقترحوا لي شنو الالعاب اللي تردون العب لكم اياها، شنو الفيديوهات تردون اسوي لكم اياها بالمستقبل، لان بعد هذا اقدر احط على ال PC واقدر العب. هاي هذا صلحت ال PC.